Guys، طبعا اهلي مسافرين وقاعدة خلصت اليوم تصوير. صورت هواي اشياء اليوم لانه راح اسوي treatment، فال treatment هاي فد كم يوم يعني no makeup ولا شي، فاحس هيجي اريد اخلص كل شغلي قبل راس السنة. اليوم خلصت هواي اشياء، وباجر الصبح هماتين عندي تصوير بكير بكير، هم راح اخلص هواي اشياء. حاليا قاعدة على مسلسل The Crown، يعني صاير عشقي مسلسلات، هيجي هدوء، مسلسلات، طلبت اكل، يعني عندنا اللي بالبيت شو يسموها، ال housekeeper، وطلبت لها اكل وقاعدة اني على العصير مالتي. خل اراويكم. طبعا طلبت لها اكل لانه اني ما اعرف اطبخ، بالعادة ماما هي اللي تطبخ، فقاعدة عصير وقاعدة هيك اروق. احس اليومين كانوا هادين، بس اكيد اكو وحشة كبيرة لاهلي، بس كانوا هدوء هاليومين. البارحة اجا كريم، طلعنا، رحنا، سوينا البارحة، رحنا تعشينا، والله ما اذكر. اي، رحنا تعشينا، طلعنا تعشينا، وبعدين سوينا فقرة هيج حلوة، بعدين اقعد احكي لكم عليها. وباكر حصور، المفروض كان اليوم اصور لوحة الاهداف بس تأخر التصوير وخلصت هواي اشياء، فقلت على رواق مثل ما يقولون، اقعد الصبح هيج بهدوء واصوره. الفيديو يراد له تركيز ويراد له هيج mood حلو وضوء نهار. Yeah، هاي ال update ات. انتو شلونكم؟ شنو ال updates اللي يمكم؟ اوه، عندي update حلو كلش حلو، عندي update لكم. So ان شاء الله، ان شاء الله نفس كل العطور راح يرجعون تاريخ 8/1 بإذن الله. بإذن الله حتوصلنا، I think 7/1 بالليل حتوصلنا الطلبية، إنه الكمية الجديدة من العطور، 8/1 حنزلكم إياهم. So جهزوا نفسكم وبس. I love you.